اليوم سوف أريكم كود تقوية صوت الجهاز إلى حد كبير. يلا بينا نشوف الكود ايه هو. الأول هوريكم الصوت قبل وبعد. دقيقة واحدة. دقيقة واحدة بس. هويت الصوت كده على الآخر. هويته الصوت آخره كده. هنكتب الكود ده مع نجمة. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.